بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. مساء الخير، مساء الطيب عليكم يا أحلى أو أغلى متابعين. شلونكم حبايبنا؟ اليوم اجيتكم ويا الترميم والهوسة، وهاي اجتنا سفرة للعلوية شريفة بنت الحسن. فرحنا والله همينا شوية رفهنا عن نفسنا وغيرنا جو، بس شنو كانت الدنيا تمطر مطر، ماكو هيجي، بس الحمد لله. وهنا فتنا بالسوق، رحنا زرنا واندعينا لكم، وبعدين تجولنا بالسوق، وكانت يعني طلعة تخبل فد شي. يعني هذا السوق، يعني هاي اخذت لكم اني مقتطفات، بس احنا يعني تجولنا واشترينا، ما خلينا شي ما اشترينا، وكانت سفرة كلش حلوة. وما اقول لكم الاجواء تخبل، وقعدنا هذيك القعدة الحلوة، بس للأسف ما سجلتها، لأن كنا بس احنا قاعدين يعني هيك بمكان خضرة وخضار وجو حلو، شمس طالعة. الصبح من رحنا تمطر، بس على ما زرنا وهاي وقف المطر وطلعت الشمس، وكان الجو كلش حلو. فأخذنا ويانا القاسم الله جدر دولمة وقاص والحبشكلات وخير من الله، وقعدنا وأكلنا وحسينا حتى طعم الأكل يختلف، وتونسنا وضحكنا وتشاقينا. وكان أخوي وأختي وبنات أختي وياي وبناتي وأخوي وابن أخوي وابن أختي، فكانت يعني سفرة كلش حلوة تخبل. اتمنيتكم والله ويانا. هذه الحلاوة الطحينية ضقتها طعمها يخبل. وهنا نزلنا على هذا يسمونه شط الحلة، همينا أجواء كلش حلوة تخبل. قعدنا واشتمينا هوا الطيب، هوا الماي والخضرة والوجه الحسن، اتونسنا. بعد هذاك الشغل طبعا هو موجود بعد الشغل، بس كان يوم جمعة وكانوا عمال ما عندنا، فطلعنا شوية رفهنا عن نفسنا، غيرنا جو. والله كانت هذه الطلعة يعني بوقتها. من هنا كانت وفاة أخويا، وكنا كلش تعبانين وكلش حزينين، فمرت فترة كلش طويلة، يعني طلعت 40 ورحنا، وكانت سفرة كلش حلوة. وهذا طريق العودة. خلونا لايك، والما مشترك يشترك وتعجبه القناة، حياه الله. وهذه طريق العودة. كلش حلوة كانت الطلعة. وهسه أقول لكم مع ألف ألف سلامة.